بكم في سلسلة فيديوهات يقدمها مركز يمن انفورميشن سنتر للدراسات التنموية والإنتاج العالمي. في هذه الفيديوهات سنناقش العديد من القضايا الاجتماعية والإنسانية، وسنسلط الضوء على العديد من المواضيع التي تعزز مبدأ التسامح والتعايش والألفة والتكافل الاجتماعي، بالإضافة إلى خلق جو إيجابي يبعث الأمل والتفاؤل في الناس. أهلا وسهلا. أهلا من جديد. تمثل المرأة أهمية كبيرة في المجتمعات ولها دور كبير وفعال. المرأة اليمنية رغم الانعكاس السلبي الذي سببه الصراع، إلا أنها أثبتت أنها امرأة مكافحة وأنها قادرة لتخطي الصعاب. أيضا كان لها دور كبير في فترة الصراع في العديد من الميادين، منها أنها وصلت للعديد من الجوائز العالمية والإقليمية، وأثبتت قدرتها أنها كأي امرأة في العالم لها الحق بأن تشارك ولها الحق بأن تفوز بجوائز ولا تقل أهمية عن أي امرأة في العالم. سنتحدث اليوم عن المرأة اليمنية وحصولها على الجوائز العالمية في ظل الصراع. ضيفتي لليوم الشاعرة ميسون الإرياني، الحائزة على جائزة توليولا الإيطالية السنوية في ديوانها حيل. أهلا وسهلا بك ميسون. أهلا وسهلا عزيزتي، نورتينا. أهلا. طيب، في البداية كده لو نتكلم على كيف يمكن أن يكون حصد الجوائز العالمية مصدر ثقة للمرأة اليمنية أنها تستطيع أن تنافس النساء في العالم؟ بالنسبة للمرأة اليمنية لا أعتقد أنها بحاجة أن تثبت قدرتها على الحصول على جوائز. يعني المرأة اليمنية تعاني منذ بدء الصراع من كل الويلات التي يمكن أن يعيشها يعني النساء في أي مكان في العالم، ولا زالت صامدة. إذا بحثنا جيدا عن وضع المرأة الآن في اليمن، نجد أنها الآن أصبحت قادرة على فعل كل شيء. تعلمت وتدربت وفتحت مشاريع خاصة بها. صح. ويعني الجائزة هذه مجرد توصيف لوضع المرأة اليمنية التي هي بطلة بكل المقاييس. جميل. طيب، لو ندخل كده شوية، يعني ما دام أنه ميسون الإرياني من زمان معروفة كشاعرة رائعة ولديها العديد من الدواوين، زمان كنت بتحصلي على العديد، يعني حتى الآن يعني على جوائز محلية، مثلا كجائزة الشعر في 2006 تقريبا، أيضا جائزة عبد العزيز المقالح. فالآن حاليا لما انطلقتي كذا لفكرة الجوائز العالمية، يعني كيف أثر هذا الموضوع عليك وكيف استقبلتي الخبر؟ قبل أن أفوز بجائزة توليولا الإيطالية كان هناك استفتاء أقامه شعراء بلا حدود في عام 2014، وفزت على مستوى الوطن العربي فيها. يعني جميل. فكرة مشاركتي في هذه الجائزة الحقيقة شجعني عليها زوجي. يعني ما شاء الله، حلو انه يعني مش وراء كل رجل يعني عظيم امرأة، كمان وراء كل امرأة عظيمة رجل. هو داعم كبير الحقيقة، دائم نفسي. يعني أنا كنت وصلت لمرحلة إحباط، ليس في الشعر تحديدا، لكن من الوضع العام. يعني فرأيت هذا الإعلان فقال لي لماذا لا تشاركين، يعني جربي. صح. فجربت، يعني لحظة استقبالي الخبر كانت رائعة جدا. يعني أعادت الكثير من الضوء. قبلها كنت حزينة جدا لأني كنت أرى المهرجانات تقام والمؤتمرات وكذا، والأديب اليمني ليس حاضرا فيها. الأديب اليمني الموجود داخل اليمن تحديدا، يعني من خرج قد خرج، لديه الكثير من الفرص. أما من الداخل خصوصا الجيل الأدبي الجديد مهضوم جدا، ليس أمامه إلا نافذة الإنترنت التي تعج بالكثير من الناس ومن الأدباء من كل الوطن العربي. فعملت فترة للقبسة الكويتية والسفيرة اللبنانية، وكان هدفي يعني أن أوصل أصوات هؤلاء الأدباء الشباب والأدباء الذين كانوا مشهورين في فترة ما، الأدباء الأكبر تجربة وسنا ربما، أن نقول للعالم نحن يعني لا نزال هنا، لا نزال موجودين. يعني رغم الصعاب ورغم الصراع ما زلنا يعني قادرين ان احنا نوصل. لم اكن واثقه كثيرا باني قادره على الفوز. يعني الذائقات الادبيه مختلفه من شعب لاخر ومن لغه لاخرى وغيرها، لكن فكرت في نفسي انه يجب
يستمر صوت اليمن في الحضور، حتى لو لم أحصل على مركز يجب أن تظل اليمن حاضرة. يعني كل يكفي هذا إنه إحنا الصراع- مشاركين. صحيح، كل هذا الصراع سينتهي، يعني كل شيء بيروح، كل شيء ينتهي، ما فيش حاجة مستمرة إلى الأبد. لكن كيف نستمر وتظل عدسة العالم على اليمن، هذا ما يجب أن يفكر به أبناء اليمن هذه الفترة. جميل جدا. طيب أنت الآن بعد ما حصلتي على جائزة إيش ناوية تعملي؟ يعني إيش الحاجات اللي ناوية تعمليها بعد حصولك على جائزة عالمية؟ لا شيء تحديدا، يعني أستمر في الكتابة، كان تشجيع كبير لي أن أستمر في الكتابة، وأنه لا يزال هناك صوت يسمع يعني. جميل. طيب لو دخلنا كده شوية وتكلمنا إنه من وجهة نظرك، يعني إيش المعوقات أو الصعوبات اللي بتواجه المرأة اليمنية علشان إنها تشارك، علشان إنها تدخل في هذه المواضيع اللي هي الجوائز العالمية وتشارك في أي مجال كان يعني؟ الوضع الصعب معيشيا، كما قلت لك في بداية اللقاء أن المرأة الآن خلاص يعني انشغلت في كيفية توفير لقمة العيش، خصوصا بعد انقطاع المرتبات عن شريكها الثاني في الحياة. يعني أصبحت المرأة من خلال المشاريع المنزلية الصغيرة وكذا هي المسؤولة في كثير من الأسر عن توفير لقمة العيش. ثانيا لا تزال هناك النظرة القاصرة للمرأة، المرأة لا يجب أن تظهر، المرأة لا يجب أن تشارك، المرأة يعني عيب. فكنا قد وصلنا في مرحلة ما إلى أن المرأة أصبحت تسافر وتأتي وتدرس، وأما الآن في هذا المرحلة أعتقد أننا عدنا إلى الوراء كثيرا يعني. خاصة مع الأوضاع كده. نعم. طيب قبل كده ولا الختام، إنه قبل ما نختم، يعني إيش رسالتك يعني لكل امرأة بتتابعنا الآن، يعني عندها متخوفة أو عندها أفكار أو عندها هواية أو عندها موهبة، بس عندها متخوفة إنها تخرجها للناس، أو إنها متخوفة أيضا إنها تشارك في مسابقات أو تشارك في جوائز زي كذا؟ رسالتي إليها أن حاولي لا تستسلمي، الله يساعد أولئك الذين يساعدون أنفسهم. صح. يعني المثابرة هذا شيء أمر لا مفر منه. ووجه أيضا رسالة للرجل، ادعم الأنثى هذه صورتك، الأنثى هذه. للأسف إحنا نفهم دور الإناث و يعني التعابير عن الصورة والشرف والأشياء هذا نفهمها في الجهة المغلوطة. صح. بينما دعمك للمرأة وتفوق المرأة هو عملية تلميع لك. يعني الرجل عظيم بقدرة أنثاه وليس العكس. صحيح. حتى الآن يعني في الفترة الأخيرة مع الأوضاع أثبتت المرأة أنها قادرة أن توفق ما بين البيت وما بين العمل والأطفال والتربية، وأصبحت هي الداعم الكبير للرجل يعني. صحيح. جميل جدا. إذا وصلنا للختام، ودائما اللحظات الجميلة كذا تنتهي سريعا. شكرا لك شكرا نورتينا اليوم. استضافتي. شكرا لك. في الختام، ستبقى المرأة اليمنية أيقونة للسلام وإكسيرا للحياة، ولها الدور الفعال في المجتمع مهما كانت العوائق ومهما كانت المطبات. نلتقي إن شاء الله في فيديو جديد. إلى اللقاء.